أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا قيل لهم اتبعوا وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما ألفينا عليه آباءنا وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا अब इधर वक़फ़ की निशानी नहीं है ना, हमने वक़फ़ किया है तो ठीक है, आप पीछे से पढ़ेंगे। قالوا بل نتبع ما ألفينا عليه آباءنا نتبعوا को लंबा नहीं करना, बल नत्तबिउ ما ألفينا عليه آباءنا أولو كان آباؤهم لا يعقلون شيئا ولا يهتدون أولو كان آباؤهم لا يعقلون شيئا ولا يهتدون أولو كان آباؤهم لا يعقلون شيئا ولا